Allô, bonjour maman. كلشي بخير، اش اخبارك اسلمى؟ Ça va, alhamdoulilah et vous? الحمد لله كلشي بخير اسلمى. مرحبا بك اسلمى. L'équipe, كلشي كي بخير. غادي مع رمضان؟ كلشي بخير. هادشي رمضان ولا مازال؟ بخير. كيفاش؟ سقطتوا ولا مازال؟ لا الحمد لله بخير. لا الحمد لله. الحمد لله بخير، الحمد لله بخير. غادي مزيان النظام، شادين النظام مزيان. انا بعدا الحمد لله شاد النظام مزيان الحمد لله. تاعنا الساعة. النظام خصوصا الماء ما كنتش كنشربو انا الاعوام اللي انا اللي فاتت. كونتخيغ، انا ما بقيتش كنشرب في رمضان. علاش؟ ما عرفتش، حيت من مور الفطور صافي كنت كتقهم. لا خاصك تشربي من بعد، بقيت تشربي الماء. انا قرعه ما جيترو كنشربش. كنشربها. قرعه جيترو كنكملها مزيان، مي مهمه سورتو انا في بزاف. الايام العاديه شنو اللي كان كيخليني نشرب الماء؟ كنت كنمشي لاصال. مي دابا حبست لاصال في رمضان. دابا اش كاين؟ ما كاينش لا صال لا والو. لا لاصال لا والو. واش فوائد رمضان اللي كتحسبها انت؟ الوغ فوائد رمضان كنضعف بعدا سبونتانيمون. كي خرج رمضان كنلقى راسي طيحت واحد 5 كيلو. وماكله الزنقه كتنقص بزاف، وجهي كيتصفى حيت انا كناكل الزنقه بزاف بحكم الخدمه وهذا. ما يمكنش نبقى هازه معايا طيسان وداكشي باش حتى الخدمه، دونك كناكل الزنقه كيخرج لي دي فوا دي بوطون في وجهي وداكشي. مي في رمضان فريمون وجهي كيتصفى مزيان. ماكله الزنقه ما كتبقاش كاريمون، حتى فين غتاكل الزنقه فطور كيكون في الدار. دونك ان موا كامل ما كتاكلش الزنقه. وحتى من ناحيه الجيب كيبقى عامر. ما كاينه. كدوش دير كافي، ما كدوش تغدا، ما كدوش تفطر الصباح. دونك وعندك بزاف د الفوائد انت، عندك بزاف د الفوائد. بزاف كاع. توب مزيان. من ناحيه الفلوس كاينه القضيه هذه. وي الفلوس خصها لك الدار، ماشي انت اللي كتصرف في الدار لي بارون. الا كنتي ماشي انت اللي كتصرف في الدار مزيانه واحده. اما لكن انت اللي كتصرف راه او كونتخيغ كيخوا ماشي كيبقى عامر. كاينه بصحتك لا عوش مبروكه ورمضان الله كريم. يبارك فيك، ميرسي بوكو، رمضان كريم لكم كاملين. شكرا لك. الله يبارك فيك. وترى بروميير فوا اللي كنشارك شي حاجه. شكرا، مرحبا بك، مرحبا سلمى. ان شاء الله ما تكونش لا ديرنيير. ما تكونش لا ديرنيير، ما تكونش اخر مره ان شاء الله. اخر مره. واش بصح ضعفيت انايا؟ ضعفيتي شويه بيان سور من رمضان. من اللي بدا رمضان هذا واحد اون سيمين دابا. لا حتى البارح حتى انا ضعفيت. ياسين صح، ولكن جا معاك هكا مزيان هذا. لا مزيان بخير. لا ماشي معناتها ان من قبل ما كنتيش مزيان، ولكن هكا احسن. ماخا تخلعها رد البال. خذ جميع الاحتياطات. ما كاينش ندوز لها كاع. فايد رمضان 035 300 300. ايوا فينا صحاب فوائد رمضان. نهضروا معاهم من دابا شويه، خليكم معنا غادي تسولوا ياسين اي سؤال. وكاين شي افير ياسين ما كاينش؟ رمضان كلشي من ناحيه الاستثمار، الناس يديبونسيو الفلوس، يخسروا فلوس كثر، ولكن ما كاين لا بروجيت لا والو في رمضان. بروجيت والو برا. راه اليوم دايوغ دخلت في وول ستريت لا بورس امريكان. هذيك الشركه اللي داروا لابليكاسيون شيف تيجيبوك تتعيط باش يديك من بلاصه لبلاصه. شيفور اوتوموبيل. اليوم دخلت في لا بورس امريكان ب 82 مليار ديال الدولار، 82 مليار دو دولار. واخا وهاد المعلومه اللي قلتي دابا باش تنفعني انا في حياتي. لا عرفتي علاش شنو غادي يوقع لي؟ شحال انتم 82 مليون؟ واحد بدا بفكره عاديه. الفكره بدا بشكل بسيط، ولا دابا تيقول لك عندهم تيخدموا مع 3 الملايين ديال الشيافر، 3 مليون شوفر في العالم. دوك فكره بسيطه. هذوك اللي كانوا في المغرب واش داروا عليهم؟ هذاك مشكله اخرى عاوتاني. واش هما هادو؟ هذوك اللي كاينين في المغرب افكتيفمون. اللي كاينين ولا كانوا؟ اللي كانوا واخا. ولكن كنلاحظ في رمضان كيتزاد القضيه ديال الماكله، لو بروجي ديال الريستوراسيون. لا اون فيت تبان ليا كيتزاد. سا مارش با. لا اللي تيكون قبل بحال دابا لي تريتور لي ريستورون اكسيتيرا عندهم اون فاز باسكو سي دي برودوي نيش، يعني الشباكيه كومباني سي دي برودوي نيش يتزادوا لاكتيفيتي فيهم. لي ميديا لا بوبليسيتي تطلع بزاف في رمضان افكتيفمون. سي ان مومون سيبل باسكو عارفين قدام في وقت الفطور كاين التلفزيون، الناس خدام التلفزيون تيفطروا، تتزاد شي حوايج، ولكن بشكل عام الاكتيفيتي في المغرب تهبط بزاف. واخا واللي كتخدم لهم هما دوك كيديروا فطور ب 700 درهم. فري هذوك بون افير. بون افير. وجههم زعما وجههم احمر. لا تقولك سولمون في لا بي بي سي تقولك سولمون. سولمون 1200 درهم ا 2 سولمون.
كاين الكليان ديال داك الشيء سي صا. وياه ليلى شكرا ليلى. اهلا صافا لاباس عليك كلشي بخير؟ الحمد لله كلشي بخير رمضان كريم حبيبي ليلى. الله يبارك فيك شكرا. والله الا كتفوج عندنا بهذا البرنامج كنكونوا خارجين من الخدمه ولا سيركولاسيون شويه عامره وكنتونسوا بك والله الا كنساو داك لو ستريس ديال الطريق. الله يحفظك على الاثنين ان شاء الله غادي يوليو بكري الاثنين ان شاء الله نبداو مع الجوج. شويه غادي تبدا القضيه حامضه ما دابا مع ديك 3 ونص الفوق نقدروا نبروفيتيو منك واحد غادي يكون من جوج ل 5 ان شاء الله ان شاء الله. مثلا حنا دو ستريس ان بو كنساو الطريق ولو ستريس ديال الناس اخرين. داكشي اللي بغينا والله الا كان بحال هكا الناس فوائد رمضان انا بالنسبه لي شخصيا تنشرب القهوه كحله بزاف. مزيان يعني كنقدر في رمضان تنقطعها بصفه نهائيه يعني قبل رمضان بواحد الاسبوع كنبدا كنقص تدريجيا سبحان الله يعني داك واحد الوقيته كتشرب القهوه مع 5 العشيه كتولي شويه معصب شويه مستريسي يعني يقدر يطير لك النعاس يعني كنحاول ان شهر رمضان نستافد من الصيام بجميع معنى الكلمه. مزيان دابا سبحان الله كاين بحالك انت كيقطع الحاجه في رمضان كله ومن بعد نرجع لها كترجع لها تدريجيا كتقول غادي ندير واحد لا دوز ولكن بزاف هذا العوامل كيخليك انك ترجع لها سورتو في الخدمه الا كتعطل في الخدمه وهذا هذا هو. انا كيعجبني في رمضان هو التوب ديال العمليه الصيام واعره. خممت فيها في بدايه رمضان قلت واه سبحان الله العظيم شحال واعره وشحال زوينه وشحال فيها الايمان وشحال فيها ديال الاحترام. حيت انت راك صايم بيان سور باسكو تو لو فو مي تقدر تخبع زعما وتاكل اللي بغيتي زعما ومع راسك بيرسون نو توبليج مع راسك ما كتاكلش ما تشربش انت مع راسك حيت داكشي حيت الصيام لسيد ربي كنصوموا لسيد ربي كنصوموا الله شحال القوه ديال القضيه هذه تقدر تمشي تخبى فهمتي شي قاعد توضا انت شي تديروا راسك شي مضمضه تدخل ما تخرجش ولكن اخويا كتحترم داكشي وبالعكس عندك تدخل لك شي حاجه ولا عندك شي عندك سبحان الله العظيم ياك تيبقى واحد لو موا ساكري شحال هذه زعما قويه الصغر قوي تشد على الصغار وباغيين يصوموا صغير ما عندوش زعما القوه باش يصوم نيلاج اكسيتيرا وين عنده داك الشغف ديال باغي حتى هو ما ياكلش ما يشربش ويجلس مع الكبار في الطبله اكسيتيرا. مزيان ليلى شكرا لك ليلى صاي فراسك بارك الله فيك وشكر الضيوف اللي معاك ودائما خليك ديما ناشط باش نشطنا حتى حنا معاك. الله يخليكم بارك الله شكرا بزاف. بدر وي مومو كلشي بخير ترونكيل سامار تو با بيان الحمد لله حبيبي كلشي بخير عسى مبروك بصحة والسلامة وكلمة شيريك والحكيم الله يحفظك اخويا حكيم تهلا في راسك تهلا في حكيم بزاف اخيرا انا من لي فان ديال اش كاين. الله يحفظك الله يحفظك انا نتهلا فيه تهلا فيه وي هو اكبر مني هو خصو يتهلا فيه اكبر مني راه لا بروميير فوا كنهضر مع شي اذاعه في المغرب لا بروميير فوا. الله يحفظك عليك ان شاء الله ان شاء الله الله يحفظك بارك الله فيك. انا من الفوائد مومو هذا هو المشكل عندي نفس المشكل اللي مع حاتم انا ندير راسي كاغير ولكن رمضان كنقطعها ديفينيتيفمون ما كنكملش شهر رمضان بخير وكنتريني اونطريمون شاك جور على مينيموم 1 اور وكي يدوز رمضان كنرجع نكمل. هذا هو البروبليم اللي عندي انايا. هذا هو انت كتقطع كاع الكارو كاع بصفه نهائيه. انا منين اكتشفت انني انا القهوه اللي كنجلس فيها هي باش تنكمي ملي كنبدلها ما كنبقاش نكمي كاريمون. هذا هو سميتو هذا الاستنتاج اللي استنتجها انا. يعني غتقدر خاصك شويه ديال لا فولونتي. بو انا جو سوي مال بلاسي باش ننصحك في هذه القضيه هذه. يعني الا قلتي بانك تمور المغرب يعني وما تتكميش لا ماشي مشكل كنسى كنسمع الفجر كيوصل صافي صافي ما تبقاش تمشي لذاك القهوه كاع تجلس فيها. وي راه قريبه لك فين ساكن. صافي ما عمرك تلقاني انا تما وانا ما عمري نلقاك تما صافي ما عمرنا نتلاقاو صافي هادشي اللي كاين. ميرسي شكرا بزاف هضره شكرا بزاف مرحبا خويا الله يحفظك شكرا مومو ميرسي شكرا لك اخويا شكرا بزاف. من دابا شويه ياسين تسولوا تهضروا معنا تقسوا على اللي بغيتو على الفلوس على الاستثمار. عندكم شي مبلغ بغيتو تستثمروا واخا يلاه قلتي لانه في رمضان الاستثمار والحركه كتنعس شويه حتى العيدات كديمار ياك حتى العيد ومن بعد العيد شويه ولكن اللي نديرو في رمضان باش نعاونوا الناس
بقاو يفكروا في الاستثمار. اييه دابا النهار لاحظتي من النهار اللي عيبتي لي على لي فيديو ديالي في انستغرام ما بقيتش ندير لي فيديو. درتي فيديو دابا باش من جاي باش نقولوا من جاي ما بقيتش ندير لي فيديو. ما بقيتش كدير فيديو والو. داز نهاركم نتمنى كلشي داز مزيان وبخير وعلى خير. من دابا اقل من ساعه نكون في المومو مورنينغ شو مع مومو. الى عندكم بون سي مومو رمضان شو بالنسبه للاستثمار مرحبا بكم الله يعاونكم مع السلامه. بس انا ما بقيتش كدير فيديوهات. علاش بقيت كدير فيديوهات؟ علاش بغيت نسمع النصائح من واحد تيكون عنده خبره في شي حاجه تنصحني تنسمعها. دابا حتى نقاد واحد لو كادر باش نبقى ندير لي فيديو مقادين قدامي ماشي مورايا وداك الشيء كله مقاد. واخا سيدي مزيان نعاونوك هنايا. فوالا دونك من لا سيمين بروشين ان شاء الله نولي ندير 3 فيديو بار سيمين ان شاء الله. فيديو سميها بالانجلي بيزنس انسايد. دونك كنهضروا على ان بروجي من الداخل. اييه كيفاش تيتمشى مثلا ناخذوا بروجي د قهوه شو حوايج خصهم يداروا دي فيديو كورت. واخا مزيان. دوزيام تي دو فيديو سي بلوس سور المايند سيت طريقه التفكير. اييه باش دير ان بروجي كيفاش خاصك تفكر. مزيان. والثالثه سي لاكtualité بروجي. بحال دابا اليوم هذه القضيه قلت لي رشاد صلاح ديال هذيك الشركه اللي دخلت في البورصه ديال نيويورك. يشرحوا لنا شنو معنات واحد الشركه تدخل البورصه شنو الفائده ديالها علاش الى اخره الى اخره. دونك انا سمعت النصائح ديالك ونحاول نحسنوا. مزيان كي حبستي ما بقيتش كدير ما خصكش تحبس. لا ما نحبسش. خصك توجد على ما توجد ديرها اخويا. دير لي ستوري سي با غاف. ستوري ما كاين مشكل. ما صورش واخا يكونوا مدقدق وفهمتيني مصور من ودنيك اليسريه ما كاين حتى مشكل. كاين مشكل هذوك كيتمحوا 24 ساعه خبروا ما شافك حد ما كاين مشكل. لا ماشي انا ما قلتش لا انا لا ماشي انا بغيت تهضروا مع ياسين 05 30 300 عندكم شي مشروع بغيتوا تسقسيو تسولوا النصائح اللي بغيتوا. مومو رمضان الشو على اذاعه راديو مع ياسين رضوان مستشار في الاستثمار. عندكم استثمار عندكم فلوس بغيتوا تستثمروهم عيطوا 035 300 ما تخافوش ماشي الضريبه اللي جالسه معنا هنايا تبع صرفكم شحال الفلوس مخبين في ديوركم ما كاين مشكل. 035 300 مثلا ديروا تجربه. لمياء شحال ديال الفلوس في الدار في الدار ما حسبش كثير هذاك الشيء كثير. ما تقوش ما كثير ما حاسباش كاع. لا ما حسبش واخا ما كنحسبش. واخا والضريبه كتخلصيها؟ كنخلص انا امضرة والضريبه. لا الضريبه ديالي كنخلصها. نعم ضروري كنخلصها. عندي ضريبه وحده كنخلصها. شنو هي هذه؟ الضريبه ديال الطوموبيل. الضريبه لا كتخلصي الضريبه ديال الصالير ديالك. هذيك وحده اللي كدوز باغ ديفو. والاسباب لا كنهضر على اللي كتخلصهم انت كتمشي بيدك وكتخلص. ما داكشي اللي كتقطع بوحدو ما كتحسبوش. الاسباب ما تقطعش بوحدو. الاسباب كتوصلك الدار كتجي. الدار خاصك تخلصها. ما وصلتني حتى حاجه توصلني شي حاجه نمشي نادي الواجب ديالي. وصلت الضريبه الاسباب درتيها في ازبال وما خلصتيهاش عندك. نهائيا كنادي الواجب. خلصوا الضرائب ديالكم. اجي نقول لك وعلاش سولتيني غير انا. سي محمد. وي بونسوار مومو. كي داير اخويا كلشي بخير؟ صافا الحمد لله. بونسوار ياسين. بونسوار. كلشي بخير اخويا مرحبا. بليزير دو فو بارلي جي اسيي دو فو جويندر لو بوان مي ما قبلياش. مرحبا سا باس. ميرسي بوكو اخويا. ياسين صافا؟ الحمد لله الله يبارك فيك. اذا انت الله يبارك فيك الله يبارك فيك الحمد لله. En fait, je voulais vous poser quelques questions concernant le projet بغيت نبدا ان شاء الله. انا je travaille en tant que chef de produit ودابا جاتني ليدي نتاع ندير ان بروجي نتاعي. D'accord. Chef de produit فاياش في quel secteur? في le secteur automobile. D'accord. D'accord. ودابا عندي un petit capital بغيت نبدا بها un nouveau projet. انا بغيت ندير tout ce qui est commerce. Je voulais travailler en tant que commerçant. هادشي كيعجبني من الاول و جو مي تروف اليز زعما في لو كوميرسيال زعما tout ce qui est commercial زعما نشري ونعاود نبيع. Très bien. وانا جاتني ليدا ندير من لاشين نجيب دي برودوي ونعاود نديرهم. انا جاي بتيت اكسبيريونس دابا بخي واحد عام ونص في الاي كوميرس. Je faisais du dropshipping, c'est un nouveau business plan. Je faisais du dropshipping, ça m'a fait de beaux chiffres. D'accord. ودابا بغيت ندير شي حاجه هنايا. لو بروميير اوبستاكل اللي كان عندي سي ليدي. ليدي تكون عندك ليدي تعرف فاش غادي تبيع وتشري. هذا هو لو بروبليم. انا هادشي اللي بغيت نعرف انايا. الا عندك دي بيست زعما شي حاجه تقدر تعاونني زعما كومون جو بو تروفي اون ايدي بور ان بروجي. دانيامون جاتني واحد ليدي نتاع بحكم الوالد ديالي كيخدم في لا شيرورجي دونتير وجاتني واحد ليدي نتاع ندير لا كوميرسياليزاسيون en fait l'importation et la distribution des produits et consommables ديال لا شيرورجي et de la prothèse dentaire هنا في المغرب. voyez ce que je voulais dire.
هنا كاين ان بوزوان بحكم الوالد ديالي عنده اون كونيسونس هنايا قال لي زعما فاش كاين البوزوان كاين واحد لو برودوي بيان ديتيرميني اللي هنا كاع لي بروتيزيست لي شيروجيان دونتيست عندهم ان بروبليم زعما عندهم ان مونك هذاك دونك الا نقدر نجيب انا هذيك لا ماتيير بروميير باش يكومبلي هذاك لو مونك اللي كاين هنايا عندهم هنايا. تري بيان فاصون جاوبتي على راسك في السؤال باسكو بالنسبه ليدي ديال واحد بغى يدير امبورتي فير دو كوميرس سور ان برودوي دوني il est important que le produit ou le service qu'il va proposer يكون هو il le maîtrise يكون عارفه مزيان باش هذيك الساعه يقدر يقارن راسو بالنسبه لا كونكورونس يعرف لا كاليتي دو برودوي ديالو بالنسبه للاخرين لو برايسينغ حتى لو بري اللي يعطي الى اخره. ما يمكنش نعطيو زعما نقول اون ايدي او هازار نقول لك زافير لي برودوي سي با مو لي شوزور دو سبور مي الا انت مثلا ما عندكش كاع مع السبور ريان دو تو راه تو ميترا بوكو دو طون باش تفهم لو كونتكست تفهم لونفيرونمون تفهم شنو خاصو يتبعش ما يتبعش اي دونك تبقى دائما عندك واحد الطون دو روتار بالنسبه للاخرين. باش نجيو لا بروبوزيسيون ديالك ديال لا ماتيير بروميير دون لو سيكتور دونتير. Bon, moi je m'y connais pas du tout بصراحه ولكن ce que j'aurais fait à ta place الحاجه الاولى effectivement c'est de comprendre clairement شنو هو le produit. Est-ce que c'est un produit, c'est un consommable, c'est un truc périssable, c'est quelque chose qui doit être accrédité, agréé. Donc, le produit, nous جميع النواحي, la partie réglementaire, est-ce que la concurrence, elle est sur quel type, est-ce que uniquement européenne, quelle est la production locale ou là, علاش le produit ديالك اللي يجي من برا يقدر يتمشى احسن من هذا, علاش واحد اخر ما يمكنش يدير الحاجه اللي ديرها انت. Et aussi, à côté de ça, de voir le marché potentiel. Le marché potentiel, ne serait-ce que les pages jaunes.ma et le site internet, où tu trouves tous la liste des dentistes, cliniques dentaires, prothèses dentaires, tous ceux qui sont dans le secteur, maintenant, dans la ville de l'Interfère. Et ça représente le marché potentiel d'IEL. D'accord. Mais avant de. Donc, c'est bien, donc, je pense qu'il y a un marché clairement. Maintenant, le produit, je ne le maîtrise pas. Je trouve le produit, est-ce qu'il y a des contraintes au niveau, la liste, le site de la douane, est-ce qu'il y a des restrictions à là. Voilà, tu sais, c'est côté transit ou il a qu'à faire les incoterms, mais avec plus précisément avec le fournisseur de cette année sur Internet, il propose avec le FOB. FOB, oui. Voilà. هذا دابا انت باش كتنصحني واش نشوف مع ترانزيتير ديريكتومون نشوف هو ليديال باسكو وي لو بوحدك واخا كاين لافورماسيون تلقاها ولكن واش تلقاها مزيان tu vas mettre beaucoup de temps pour la trouver. Autant prendre un transitaire et l'idéal ماشي واحد جوج ولا ثلاثه تسولهم كي زيد اكسبيريونس واش تاخذ واحد مثلا ولا جوج في البور دو طنجميد وواحد اخر في لي بور دو كازا. Parce que c'est pas la même philosophie, c'est pas la même chose. Donc, منها يكون عندك des prix différenciés ومنها تقدر تشوف كل واحد يقدر يقول لك voilà le produit اللي عندي descriptif et شنو la procédure, est-ce qu'il y a des restrictions ou pas au niveau de la douane ou les autorisations. D'accord. Et une fois vous avez l'information, l'idéal c'est de faire un test encore une fois, c'est de ramener ne serait-ce que même en avion, mais de ramener quelques échantillons et voir comment ça va se passer la douane, etc. انا علاش هكذا حيت سي افي اون بيرسون كي ديجا ايسي هذاك لو برودوي جابوه هنايا حيت كاينه لا برودكسيون لوكال ودابا كاع لي بروتيزيست دونتير كيخدموا مع داك لو برودكتور لوكال فهمتيني هو سي با اون بون كاليتي هذاك لو برودوي اللي جاب هذاك لوت بيرسون جابو من لا تركي سي اون بون كاليتي وافيك اون ديفيرونس دو بري زعما اللي قليله ماشي اون غون ديفيرونس دو بري وهو فاش جابوه تمشالو مزيان هنايا. انا قلت لك زعما غير هاد ليدي جاتني هكذا حيت هذاك الشيء عاودوا لي عليه كان جابو تمشالو مزيان هنايا باع زعما البون كونتيتي ولقى لو بوزوان كاين بوزوان هنايا. هنا بالنسبه عاوتاني نستغل الانترفونسيون ديالك باش نصحوا الناس هذيك ديال عاودوا لي عليه سا بيان دو سافوار ديك اللي عاود لك واش شرا من عنده واش عنده ستوك واش باع عنده اكسيتيرا باش تعرف بان اسكو سي ديريكت ماشي العنعنه. دونك لا اخذوه من عنده حيت كيف قلت لك توتالير انا الوالد ديالي يتخالف في السيكتور زعما ديال هذا وهو الوالد ديالي سي ان كليون تاعو هو فهمتي اش بغيت نقول لك. دونك خداو من عنده زعما ce sont des produits زعما de bonne qualité. S'il faut faire زعما pour organiser le هذا s'il faut faire en 3 étapes. L'étape الاولى c'est bien déterminer le produit ديالك avec descriptif ديالو شنو هما لي مارك شنو هما لي فورنيسور. غتاخذ لا ليست ديال هاد لي برودوي غتمشي لعند 2 ou 3 transitaires. L'idéal c'est تاخذ شي واحد بحال في طنجميد الاخر في كازا وتقول لهم voilà je veux importer le produit من لا Chine
combien ça va me coûter et surtout avant le coût, sur le plan réglementaire, qu'est-ce qu'il faut faire. D'accord. En parallèle de ça, bien sûr, tu vas dire le marché, quel prix vous pouvez vendre pour essayer de calculer un peu vos marges. Mais l'étape là est très importante. Vous allez voir avec les comment ça se passe. D'accord. Ça marche. Merci beaucoup. Merci beaucoup Yassine, merci. معكم. وزعما ان شاء الله. لكن بالك هادشي مروان زعما تقول لا بلاش بركه شي شويه ماشي مشكل. جرب شوف وما تحيد رجليك من تماك حتى تحط رجليك هنا. ان شاء الله. دائما واخا خويا الله يعاونك. الله. رمضان كريم الله يعاونكم. رمضان كريم اخويا شكرا لك بزاف اخويا. سهيل. Oui, salam alaikum. حبيبي كي داير اخويا مرحبا سولي ياسين سولوا قبل اللي بغيتي. Oui, en fait انا بغيت نسول السي اللي معاك. انا شو دي جي. Je fais des soirées, j'enchaîne des soirées bien sûr à l'Alam Kamel, où je viens de créer un statut de l'auto-entrepreneur. Auparavant, كنت نخدم كيف تنقولوا en noir, فهمتيني. ومهم الحمد لله دابا جمعت شويه ديال الفلوس وكيف تنقولوا جازيت واش نزعم في ماتيريال باش نبدا نخدم بالماتيريال ديالي بيان سور ونخدم زعما براحتي. فهمتي باقي كيف قلت لي زعما مرون جازيت اونتر نبقى غير هكا ولا نشري الماتيريال. شري الماتيريال en fait on a déjà bossé ensemble غير فهموا كنا خدمنا في فاس اييه في واحد لوتيل تماك كنا خدمنا ensemble تماك. j'étais DJ de la soirée, vous étiez l'animateur de la soirée. Ouais. Donc peut-être تقدر تعقل عليا مي في ذاك لوطيل ديك الحفله ديال ديك الشركه ديال التكنولوجي. اكزاكتومون في نوفمبر مع اكتوبر مع سبتمبر. فوالا سي سا عقلت عليك افكتيفمون عقلت عليك اخويا شري ماتريال حيت انا كنت قبل دي جي افكتيفمون كان عندي القضيه شحال هذيك دي جي وكنت كنخدم الحفلات والسهرات والليالي الملاح وكنت كنخدم كنمشي نكري ماتريال وكنلقى راسي مضيع راسي في الكرا الماتريال. وفاش درت الماتريال ديالي خدمت اكثر لقيت راسي خدمت اكثر من مني ما كانش عندي ماتريال. علاش؟ حيت مرات الناس كيمشيو عند الواحد اللي عنده الماتريال وهو كيجي لهم دي جي ما كياخذش ديريكتومون. وفاش عندي ماتريال ولات معروفه الناس كيقولوا راه عنده الماتريال ديالو ومهمه بزاف كيقولوا الماتريال ديالو وليت كندير ان باكيجينغ زوين والثمن مناسب. وسا تو بيرمي انك اون بليس ديكزيرسي الا عندك الماتيريال ديالك يعني في الدار يمكن لك تخدم ويمكن لك تريني على داكشي اللي دير وملي ما تكونش خدام وملي ما تكونش خدام انت تقدر تكريه لان دي جي واحد اخر. لا الماتوس ديالي بقى عندي هادي لا مي الحمد لله كوم جو vous ai dit زعما دابا كنعيش من هادشي même si j'ai fait des études en parallèle. Moi j'ai eu licence زعما en technique de vente et distribution mais en parallèle je faisais ça. Donc زعما En plus, الشيء اللي قالوا مومو حاتم لوتر ارغيومون اللي تيمشي باش يكون الماتيريال ديالك مي انت تانفيستي في الماتيريال انت هذيك الساعات تحس بان انت تو اون اوبليغاسيون دو تروفي دو بلوز اكتيف دونك دو فون ماشي تسنى جات شي حاجه ما جاتش ماشي مشكل لا جو établir un programme je vais m'arranger pour avoir 2 soirées par mois avoir 3 soirées avoir 4 choses et donc vous êtes beaucoup plus actif et donc c'est un élément positif parce que je dois amortir avec le matériel اللي شريت. Oui, c'est vrai. Et vous pouvez coupler les deux choses. D'abord, tu es DJ ou une licence en technique de vente. Tu es un produit. Tu proposes un service. Donc, tu vas packager comme service pour essayer de te vendre. Donc, tu peux mixer un peu les deux entre les études, la partie académique et le khidma. Mais clairement, achète ton matériel et ça te différencie من الاخرين تيكريو. انت عندك الماتيريال ديالك سي نقي. En fait, tu te positionnes différemment des autres. C'est vrai. Merci beaucoup à Cédric. Et merci à Momo, Hatim et toute l'équipe. Ramadan Moubarak Karim. Ramadan Karim, حبيبي. صافاسك اخويا. Merci beaucoup. Au revoir. صافاسك اخويا. مصطفى. كي داير مومو لاباس عليك؟ كلشي بخير صحة؟ الحمد لله الله يخطيك. رمضان مبارك. مرحبا بك اخويا. رمضان كريم اخويا. هضر مع ياسين سول ياسين اخويا. المهم انا بغيت نهضر مع السي ياسين. انا بغيت ندير ان انفستيسمون ولكن المشكل اللي عندي انني ما عرفتش شنو هما لي تيب دي برودوي اللي نقدر نعتمد عليهم. علاش؟ حيت بغيت ندير واحد لاكتيفيتي ديال الريزو ماركتينغ. يعني بغيت ندير اوطون كو دابا حاليا اللي كيديروا الشركات كيديروا دي برودوي وكيخدموا بهم بالريزو ماركتينغ.
وبغيت نعرف شنو هما لي برودوي التقريبات اللي يقدروا يخدموا ليا. انا كنت حاط عندي اللي كنقول حاط لي برودوي كوزميتيك، لي برودوي ديال ليجيان، وعندي حتى شي ديال لي زاميناجمون، شي ديال لي فيتمون، لي بيجو ودي زاكسيسوار ديال دي طوموبيل. قيصريه يعني انت ماشي قيصريه على لا يوريك. هادشي بغيت نسولك على شنو بغيتي شنو تعني بغيزو ماركتينغ. ريزون ماركتينغ يعني التسويق الشبكي، ايوا اللي غادي نديروا لي برودوي نبيعوهم مثلا، غادي نوضوا نبيعوهم ان غرو، غادي تولي تخدموا سي الريزو، يعني غنخدموا بالاكتيفيتي بيرسونيل، نخدموا بناس اللي غادي يوليو هما غادي يخدموا بالشبكه، دي كوميرسيال فوالا دي كوميرسيو فريلانس. الوغ هنا بحال تقول كاين بليزيور زيكول. انا نقول لك زعما الرؤيه ديالي ماشي هي صحيحه 100% ديال الرؤيه ديالي انا. كاين ناس اللي تيقول لك انا عندي ان برودوي تنفهم فيه، عارفو، تعرف القيمه ديالو، تيقولوا عندهم واحد لو سونسيبيليتي برودوي، انه تعرف القيمه ديال البرودوي، عارف بان ملي تيبيعوا لشي شخص تيقول هذاك البرودوي ديالي عارف اش تيسوى، اي دونك تيقدر يسوق هذاك البرودوي ديالو، اي دونك تختار برودوي واحد. دونك هذا اسلوب. دون سكالا انت تختار ان برودوي اللي عنده ان مارشي، اللي عنده ان بوتونسيال وتمشي به. دونك اللي تيديروا التسويق الشبكي راه كاين اللي تيديروا هادشي، يعني هذه واحد شهر ولا هذا عيطونا ناس اللي خدامين في التسويق الشبكي اللي كانوا تياخذوا دي برودوي جوبونس ديال بيو ان بو بيو، برودوي بيو مزيان زيوت فيهم مزيان للشعر، مزيان شحال من حاجه على باز ديال واحد الماده اللي كاينه في ناتوريل. كاين عاوتاني هضرنا على كريبتو موني، كاين تيستعمل الكريبتو موني. دونك كاين هذه وجهه نظر انه تختار برودوي واحد وتمشي عليه. داكور. انا نورمالمون خويا ياسين اسمح لي، انا ديجا عندي شركه ديجا قبل، وديجا عندي واحد لو برودوي، مي هذاك البرودوي انا نورمالمون يعني كنخدم مع لي غروسيس بزاف، يعني كنعطي لي غروسيس وما نكذبش عليك، يعني كنت قلت انا لا سوسيتي ديالي كندير بها لا كونسيبسيون لا فابريكاسيون، نقدر ندير واش نقدر انني ندير يعني برودوي ديالي ان اوتر برودوي وندير التسويق ديالو يعني عبر التسويق الشبكي. هو من تسولني واش من الناحيه القانونيه؟ من الناحيه القانونيه. من الناحيه القانونيه بون انا شو با سبيسياليست، ولكن سا ديبون في الستاتيو ديالك شنو كاين. الا في الستاتيو ديال لا سوسيتي ديالك كاين لا كونستركسيون، كاين التسويق، الا كاين التسويق راه عندك امكانيه، ما كاين حتى مشكل. الا ما كاينش الا كاين صافي با بروبليم، الا عندك التسويق راه تو بو الفير. الا ما كانش كاع نفرضوا ما كانش التسويق، هذيك الساعه يسوفي جوست دو راجوتي، ماشي مشكل. كاين واحد لافنون الفيدوسيير ديالك باش يقولوا خليك بدل ليا في الستاتيو زيد ليا التسويق وزيد التسويق امور تبقى قانونيه. يعني من هنا ما كاينش اشكال. ولكن انا النصيحه ديالي من غير الناحيه القانونيه حتى من ناحيه الديفلوبمون ديال الشركات والاكتيفيتي ديالك. الا كنتي تتسوق بزاف ديال لي برودوي مختلفين بطبيعه مختلفه بناس مختلفين مارشات مختلفين، صعيب تعطي واحد النظره سور لو موين لون تيرم، تولي مشتت. هذا هو الاشكال. بصح تكون عندك هنا وهنا وهنا وهنا، ولكن باش تبني اون استراتيجي على 12 برودوي حتى واحد ما عنده علاقه بالاخر صعيبه. وي اكزاكتومون، هادشي اللي كانت انا دايخ على قبله، هادشي اللي بغيت تواصلت معاك باش نهضر معاك عليه. انا مون افي بصراحه، يعني شوف انت لي برودوي اللي عندك، يعني مثال بسيط، انت عندك شركه ديجا، شوف لي برودوي تتسوق دابا، شوف لو بيلون ديال المبيعات ديالك في العامين و 3 سنين الاخرى، وشوف ليفولوسيون. غتلقى مثلا برودوي تباع تقريبا يريبريزونت 50%، الاخر 20، الاخر 5، الاخر 3. هذوك الصغار اللي يريبريزونت غيان غير حيدهم عليك، باسكو تياخذوا لك ستوك، تياخذوا الوقت، تياخذوا لك هذا، وما عندكش الوقت تسوقهم. دوك حسن تكونسونطري على كالكو برودوي اللي فيهم شي حاجه. داكشي وي خويا ياسين، انا اسمح لي، انا كنت شارك، انا كنت ديجا يعني كنت كوميرسيال، وديجا جو سوي انجينيور كوميرسيال، ولكن المشكل اللي عندي انني دابا حاليا الشيء اللي خدام عليه يعني ما خدمتش عليه كاكا، كنحاول ديما كندير انتقاء ديال لي برودوي هذوك اللي خدام عليهم دابا حاليا في المارشي، ديجا خديتهم بحال كتقول غير درتني كوبي كولي، ولكن انا خدمت يعني كيف ما كتقول بلا ميثود ديالي، والحمد لله خدامين. يعني ديما كنمشي لي برودوي اللي هما كيمشيو لا كونسوماسيون، شي حاجه كي كونسومابل هي اللي كتخلي لك مزيان او نيفو كوميرسيال، لي سا مارش اللي زعما كاينه. وي اكزاكتومون. ما كتغامرش؟ لا كنغامر، وي كندير مغامره، كندير لو ريسك. حيت ملي غادي تحط ان بيدجي كدير ان ريسك، ديجا انت ما غاتعرفش واش غادي يكون عندك واحد لو سيكسي ولا لا، ولكن كنحاول ديما كنمشي يعني الناس شنو باغا. دابا انت بغيتي شي برودوي جديد دير لي تسوقوا. وي اكزاكتومون. وي صعيب تقول برودوي واحد، سي كومبليكي تختار برودوي بيان سور، على ود سا ديبون في انت شو الطريقه ديال التسويق ديالك. فرض واحد يقول نفس البرودوي عندك انت وعندي انا تنسوقوا مثلا في الاي كوميرس في السيت انترنت، انت عندك محل في شي بلاصه، انا قدرت تمشى ليا مزيان انت لا،
دونك باش نفس البرودوي يقدر تسوق على حسب طريقه التسويق ديالك، يقدر يتمشى يقدر ما يتمشاش. هادشي علاش قلت لك راه خاص تبني. اي واحد بغى يبيع شي حاجه من تيكون باقي صغير ماشي اشكال، تنبداو شويه بشويه. من الشركه تتكبر والراس المال تيكبر ولا كونتيتي ستوك تتكبر، خاص تبني اون استراتيجي يا سيدي باش تشوف لا استراتيجي ديالك شنو خاصين، كاسكو جو برودوير، كيفاش نسوقهم، كيفاش نستوكي، كيفاش نخدم، ونشوف لي بروجيكسيون ديالي. يعني مثلا دابا شنو الهدف ديالي من دابا 6 شهور، من دابا عام، من دابا عامين. il faut absolument d'avoir un programme بحال هكذا sur les produits مختلفين. انا عندي واحد المنتوج انا. تفضل قول لي يا مومو شنو المنتوج. غادي تشوف شي واحد يصوب لك شي خرقات الصابون ويفي، باش فاش كتكون كتغسل بالويفي، فاش كتكون كتغسل وبغيتي تحك ظهرك كتحطها وهي بالويفي بوحدها كتبقى خاصة نمشيو للصين هادي يا مومو تكليسي. خاصة نمشيو للصين. هي شوف كديرها تكونيكتها مع السمارت فون ديالك انت في الدوش، كتحطها فوق عنقك ياك، هي خرقه ديال الصابون كونيكتي، ومن بعد انت كتحل لابليكاسيون وكتشوف ظهرك انت، هي حيت فيها كاميرا كتصور. لا هذه مستحيل، كيس تيليغيدي. لا هذه مستحيل. لا في خبارك تيدير هذه القضيه راه كاينه مثلا في لي طوندوز الغازون. دابا تدير بيبيستي اكطوالمون طوندوز الغازون عندها الغوليه جي بي اس، تتشوف عارفه هذا تحطها انت في جرده، تتمشي تتقاد المسائل ديالك، تقول لها بكل شنو لا طاي اللي بغيتي وكل شيء، تتكمل الدوره ديالها ترجع تحشها في التشارج عاوتاني وتتبروغراميها دابا 6 سوايع دابا 7 سوايع. دونك راه حنا غادي لهذا الشيء، ولكن المهم الفكره د مومو ما تعرف انا الحاجه نعطيك باش لان مزيان تحس ملي تقول راه عارف شنو كونسوما شنو يبغيو الناس. راه شي مرات نقدروا نغلطوا على ود ما نبنيش. انا الناس تعرف شحال تعرف انت 50 60 100 200 تتقاد المارشي راه فيه الملايين ديال الناس، مئات الالاف، دونك صعيب تعرف الناس كاملين. الاشياء علاش المفروض بحال تقول شوف هذاك الشيء اللي دار بعدا، الا عندك ارقام تبازا عليهم دي شيفر دي زيتود، عاد من بعد باش تختار شنو لي برودوي اللي بغيتي. شكرا سي ياسين. مرحبا سيدي مرحبا. مزيان الله يحفظك خويا. الله سلام. شيماء. وي بونجور مومو. كلشي بخير، صحه لاباس؟ صافا الحمد لله. كي داير انت؟ الحمد لله كلشي بخير. رمضان كريم. بارك رمضان. ربي يخليك. عليك عليك. هضري مع ياسين سوليه. وي بونجور ياسين. بونجور شيماء. صافا الحمد لله الله يبارك فيك. كلشي مزيان. Ça va, alhamdoulilah. En fait, je voulais te poser une question. C'est que récemment, j'avais toujours l'idée de faire mon propre projet. Je pense toujours vers les librairies, des choses pareilles. Mais vraiment, j'ai pas trop d'idées afin de procéder dans ce sens-là. Et je désire que tu me donnes plus de conseils, s'il te plaît. Merci. D'accord. Alors, la librairie, pourquoi voilà, pourquoi ce secteur? Parce que c'est un secteur qui est très particulier, qui généralement, quand on cherche à gagner de l'argent au Maghreb, on ne pense pas directement facilement à ce secteur-là, parce qu'il faut dire que on ne lit pas énormément, même si on encourage la culture, etc. Mais c'est vrai qu'en termes purement business, donc effectivement, les librairies travaillent beaucoup pour un moment de la scolarité avec des enfants, mais pendant l'âme, il n'y a pas un flux régulier. C'est vraiment un flux qui est purement scolaire. Mais donc, est-ce que c'est l'aspect culturel qui vous intéresse, fait? Non, c'est pas la seule. Oui, vraiment, c'est pas la seule. D'accord. Aussi, je désire faire des choses du bien-être, mais ça, c'est une idée secondaire. Comme genre la thérapie, la énergie-thérapie, le feng shui, des choses pareilles. Mais vraiment, c'est comme je viens de te dire, c'est une idée secondaire, vraiment. C'est une idée secondaire. Parce que là, ce que je vois, le petit échange, c'est que vous n'êtes pas encore très très clair sur ce que vous avez envie de faire. Donc l'idéal, c'est de creuser, de prendre 2 ou 3 idées. La librairie, pourquoi pas? Très bien. Je prends la librairie et j'essaie de creuser un peu plus l'idée. Qui dit librairie dit un local. Qui dit un local, quel type d'activité? C'est-à-dire, est-ce que ce sera librairie purement les livres scolaires ou là uniquement les livres scolaires, oui, c'est ça. Autre chose, de me renseigner un peu, parce que les livres scolaires, là, par exemple, il y a des parties, une grosse partie où les prix sont déterminés à la base par à l'achat, donc évidemment les marges minimales. Est-ce que je vais faire que des livres? Là, je mettrai aussi des cahiers, tout ce qui est autour de la lecture. Donc de creuser un peu plus l'idée. Donc, l'idée du bien-être, autour du bien-être, pourquoi pas? Ça peut être très intéressant, mais de la creuser un peu plus. Et là où il n'y a que comme ça que vous allez passer le stade de l'idée à un stade de projet. C'est difficile de venir vous
proposer un projet tout fait, il faut que vous ressentiez ce projet-là. Parce qu'effectivement, c'est vous qui devez mettre la base de la pyramide, toute la fait. Donc, ce que je vous conseillerais, c'est OK. Pourquoi pas Hawa l'idée de librairie. Là, sachez juste qu'il y a des obstacles à la fin parce que il va falloir trouver comment attirer les gens vers vous pour qu'ils viennent lire. C'est pas facile. Le bien-être parfait, mais en quoi? Quel type de service je vais donner? À quelle population? Est-ce que j'ai les compétences moi-même de le faire ou pas? Il y a toutes ces questions que vous devez vous poser. Donc, là, ce que je vous conseillerais, c'est effectivement, aujourd'hui sur Internet, vous avez un peu tout, mais de prendre comment construire un business model ou un business plan. Et fait maintenant une cinquantaine de questions. Et pour chaque idée, j'ai 50 questions. J'essaie d'avancer. Question de l'oulette, tania, tselta, hadi arfta. Et en répondant aux questions, est-ce que finalement vous avez vraiment envie d'aller plus sur ce projet ou pas? Et un projet, plus vous avancez, plus vous intéresse, plus vous êtes ça, effectivement, vous pourrez approfondir davantage. Mais il y a un travail de départ qu'il faudra absolument faire et avec vous-même. Donc pour choisir quel type de projet et par rapport à ce que vous savez faire, par rapport à ce que vous avez envie de faire, quelqu'un par exemple qui est plus renfermé, il m'a le contact, il va pas aller vers un projet où il faut absolument qu'il soit en contact régulier avec tout le monde, parce que dès que ça, il va à l'encontre de ce qu'il est. C'est plus compliqué. Donc il faut, c'est pour ça, il y a un travail de départ avec vous-même qu'il faudra faire avant d'aller plus loin. D'accord, ok. Donc à ce moment-là, en fait, c'est ça que je pensais, juste aux librairies ou bien les choses de bien-être. Mais comme je viens de dire, c'est vraiment secondaire le fait que je me dirige vers les choses de bien-être. La librairie, c'était tout le monde, toute ma famille me disait, c'est vraiment un projet que les gars se sentent, comme je viens de dire, sont minimes ou c'est juste saisonnière. Mais vous pouvez mixer. D'abord, juste une petite idée. L'idée de librairie, pourquoi pas, mais la mixer avec, parce qu'aujourd'hui, il y a beaucoup de lectures sur web. Il y a beaucoup de livres qui sont qu'on lit sur Internet. Donc là aussi, est-ce qu'il n'y a pas de possibilité d'avoir une librairie physique, mais aussi la coupler avec une librairie sur Internet où effectivement des gens pourraient, les élèves le bac ou de l'université ou la hada pourraient lire en période d'examen des annales ou la haja sur Internet où ils achèteraient effectivement ça. Donc tout est possible. Franchement, il n'y a aucune limite à ça, mais il va falloir creuser davantage. Le projet tel qu'il est, mais de creuser davantage. Comme une mine d'informations il y a 20 ans, c'est-à-dire Internet. Donc, profitez au maximum de librairie, construire une librairie, comment faire une librairie marche, quels sont les secrets de réussite. Vous trouverez une tonne de textes à lire, et en lisant ça, est-ce que tu t'y retrouves ou pas. Mais très bien, librairie, pourquoi pas, mais approfondis davantage. Le BP, etc. شيماء ما قدرتيش شي مشروع قبل؟ Pardon? ما قدرتيش شي مشروع قبل؟ ماني درت شي مشروع؟ Non, jamais, vraiment jamais. Oui, c'est juste mon père, les DRH de confection, mais vraiment, je ne me sens pas dans tout ça. Mais allez faire un stage, une librairie pour commencer. Ah, exactement. Allez passer quelques jours une librairie et voir comment ça marche. Passer une semaine, c'est pas de cours, allez prendre une librairie, passer du temps, passer une semaine là-bas et regarder comment ça se passe. Et ça vous donnera déjà beaucoup plus d'éléments. D'accord, oui, c'est une bonne idée. Voilà. D'accord. Merci beaucoup Yassine, merci beaucoup. شكرا شيماء الله يعاونك تبارك عليك شكرا حفظك خوله. الو اخبارك بخير؟ Oui, bonjour, ça va? الحمد لله كلشي بخير وانت راه الحمد لله. Déjà, je suis vraiment heureuse de passer avec toi un moment. مرحبا بك. Ça fait déjà un bout de temps que j'essaye. مرحبا خوله. مرحبا بك. بغيتي تسولي ياسين؟ Oui. عندك شي فلوس؟ Ben, en fait, j'ai pris un crédit de la banque. ديال 8 millions. Ou déjà, j'ai un petit fonds de côté. شحال؟ فهمتي j'ai عندي 4 millions. Donc ça fait 11. Ça fait 12. 12 voilà. والدومين ديال 11 مليون. لا 12 ياك كان عندي 4 في البنك كونت ايبارغ دابا خديت 8. On vient de me débloquer les fonds. D'accord, très bien. فهمتيني. Donc والدومين ديال مون ماري زعما شويه خدم زعما ça fait longtemps دابا كيخدم في les ascenseurs mais à bout de temps خدم في ديك ديال التريتور et tout. Donc on avait l'idée de lancer le projet du traiteur. C'est pour ça qu'علاش انا j'ai pris le crédit. Un crédit consommation, les 8 millions. Oui. D'accord, ok. Oui, crédit de consommation. Parce qu'on a déjà fait dans le banque. شحال le taux?
12 13 4,8 parce qu'أنا déjà خدامة في البنكة donc عندي un taux préférentiel oui donc si j'ai préféré prendre un crédit de consommation لحقاش crédit d'investissement après فاش غادي ندير l'investissement خصني نبقى نعطيهم لي بيلون والغوتور وفهمتي وغادي يدخل معايا لو فيسك وبلان تخيك لا ولا لافونتاج اللي عندك الفيسك يدخل مي لافونتاج اللي عندك داخل ديال le fait que vous travaillez في une banque هادشي تيعاون باسكو un externe il va prendre un crédit consommation à 12-13%. Voilà, exactement. Là, احنا كناخذوا un petit peu plus que le taux directeur. Non mais attends, 4,8 يعني خديتي crédit consommation تقريبا قد crédit immobilier. Exactement. بحال هكاك. حنا ديجا كريدي ايموبيلي بوغ داك هذا السكن الاقتصادي وهذا راه كناخذوه بالتو ديريكتور. شنو 2.25 ما يمكنش. سي كناخذوه ب 2.8. هذاك un peu plus. OK très bien. دونك تقريبا تو ديريكتور. بدينا اشاره البنكه دينا الاشاره ديال داكشي الناس ما يقدروش ياخذوه. تريتور رجعوا للتريتور قولي تريتور المهم تريتور وي فوالا دونك دابا حنا فاش ديبلوكاو لي فون هذا انا جافي زعما اون ايدي بان غيديبلوكاو لي فون شويه بكري دونك ملي ديبلوكاو حتى دابا يعني دخلنا في لا سيزون ديال الصيف يعني الى لونسينا البروجي دابا ما غيكونش مربح بزاف باسكو ما نكونوش معروفين باغابوغ لي زوتر تريتور وهذه هي لا سيزون فين تيخدم تريتور مزيان دونك ما عرفتش واش لونسيو البروجي دابا يعني نمشيو نشريو الماتيريال وداك الشيء ساشون كو دابا غنشريوهم بوكو بلو شير على كون شريناهم في ليفير ولا زعما جاتون نخلي زعما داك لارجون اللي عندي نبلوكيها مع داك الكونت ايبارن اللي ديجا عندي ونخلي يتزاد عليها شويه من عند البنكه وعاد وحتى يعني حتى ليفير الداخل عاد لونسي البروجي. Alors la question اللي عندي ديجا واش le projet parce que كي يجي تريتور راه عندك من le petit traiteur اللي يدير اللي يقدر يدير il s'occupe de 2 tables ou 3 tables un traiteur اللي يدير les recettes un traiteur اللي plus des traiteur événementiel donc il y a plusieurs types de traiteurs واش نتوما vous avez défini quel type de traiteur بغيتو ديروا دونك حنا انا نقول لك شنو عندنا ديجا باسكو اون با انكور ديفيني مي شنو عندنا ديجا ان لوكال كبير يعني فين نحطوا الماتيريال وداك الشيء وعندنا ان فان ان غران فان اللي ممكن يديبلاسي داك الشيء مي اديروا بحال دونك نتوما في لا بارتي تريتور واش تريتور كوزينا اوسي لا بارتي كويزين ولا اونيكمون لا بارتي ماتيريال لا حنا اونيكمون لا بارتي ماتيريال ما نقدروش دابا نوصلوا لا بارتي كويزين وحنا ديجا لا بارتي ماتيريال مازال ما معروفينش فيها يعني ما كاينش شي واحد اللي غادي يشد مثلا تريتور ما معروفش وغيقول له بغيتك طيب لي ودير لي يعني ديجا حنا اون سوكوب دابا غير بلي طابل بحال دابا بالنسبه للاحياء الشعبيه ولا هذا القبات اكسيتيرا سينو بالنسبه للناس اللي غيديروا في القاعه ولا هذا لي طابل كوفير ولا لي طابل سامبل ولا فهمتي دابا يعني سو جونغ دو شوز خاص بون باقي رمضان فيه كلكو عدينا بروميير سيمين دونك باقي 3 سيمين واحد اخرين عند بعد العيد دونك يا 4 سيمين قدامنا قلتي راجلك ديجا دون سو ميليو لا ريزون ديجا عنده دي كونيسونس في لو ميليو داكشي علاش هذا هو زعما لا بارتي منين بغينا نبداو باسكو هو سكي سري بوسيبل باش تعرف راسك واش تبدا ولا لا خاص تشوف اسكو تو بو ايتابليغ ان كارني دو كوموند ولا لا حنا اوني اون مي جينيرالمون الناس اللي بغاو يديروا عراسات ولا شي حاجه تيوجدوا 2 3 مو على لافونس دونك اللي بغى يدير في جوان ولا جويي يبدا ريزيرفي دونك دابا في لي كونيسونس دراجلك يدير الدوره ديالهم كاملين يشوف اسكي ان بوزون او با الا شفتي بان ايفيكتيفمون راه كاين ان بوزون وبين الماتيريال اللي تشريوه يخدم عندك 5 6 10 12 ايفينمون توكلوا على الله وديروه دابا الا شفتي ايفيكتيفمون يا با دو بوزوان باقي دونك خاصو او فيت سي سامبل خاصو يسمع المارشي يمشي للمارشي يشوف يدير يقاد اون بريزونطاسيون شنو عنده كوم ماتيريال شنو يقدر يعطي اكسيتيرا اي شاف بين يا ان بوزوان راه عندنا حفله نهار فلان اللي اكسيتيرا عنده كاريت كوموند رومبلي توكلوا على الله بالك بان كاريت كوموند خاوي باقي ما كاين حتى حاجه هذيك الساعه فو ميو ما تزلمش بزاف خليه بحال قلتي لافونتاج سي كو لي طو دانتيغي ما طالعينش بزاف سي 4.8 في العام دونك الا صبرتي 2 3 موا زعما يدوز هاد 3 موا الصيف بحال اللي قلتي تجيبي لو ماتيريال موان شير في الشتاء باسكو عاد داز لو زيفينمون كاملين في لوطون اي دوزيامون هذاك 4.8 vous pouvez le placer انتيا لواحد 2.5 دونك فيها لو ديفيرونسيال سي واحد 1.5 ماشي مشكل ما تخسرش بزاف دونك فوالا انا هذه النصيحه ديالك يدير الراجل ديالك يدير واحد الدوره ديالو يشوف واش كاينه كاريت كوموند ولا لا كاين توكلوا على الله ما كاينش وباقي داكشي صغير بلاصي فلوس كونت ايبارن يتسنى يدوز الصيف داكور فوالا اوكي مزيان مرحبا بقيتي على خاطرك
لا بقيت على خاطري صافي عطاني لا ريبونس كي جاتوندي زعما صافي جي اون ايدي كي بان مزيان صافي مزيان عندك تمشي تطبي الفلوس لا لا انا شي تري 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 فيجيلونت بارابور ا سا مزيان الله يعاونك كنخدع مزيان مزيان اخويا الله يتبارك عليك شكرا بزاف ميرسي بوكو ميرسي ا فو شكرا لك بزاف مرحبا شكرا ياسين شكرا المستشار شكرا لكم